عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. واش راكم مبروكه؟ اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا واحد الجلابه ديال بنيه عمر 6 سنين. الثوب غنطويوه على جوج، ونعاود نطويوه على جوج، يعني على 4. الثوب كيتطوى على 4، مكنحتاجوش نديرو الداخل في الخارج لان بنيته صغيره متيكونش عندهم بزاف ديال الايفازي. وهاد الحاشيه هادي غادي نخليوها خارجه باش من بعد غادي نقطعوها، باش داك الديفو نحيدوه. نريقلو دابا الثوب باش يجينا مقاد. بالنسبه لدورة الرقبه، بنيته عندها 6 سنين، غادي نديرو 7 ديال السنتيم. 7 ديال السنتيم ننزلو بجوج. الكتاف عندها 15 سنتيم، غادي نزيدو واحد ديال السنتيم ديال الخياطه، نديرو 16 وننزلو هنايا بجوج. الكبار تنزلو لهم ب3، الصغار تنزلو غير بجوج. نلاقيو هاد الخط ديال الكتف مع ديال العنق ديال الرقبه، تنزلو بهاد الخط هذا، تنزلو به نيشان باش يعطينا زاويه قائمه. هنايا درنا 16 زدنا 15 وزدنا سنتيم ديال الخياطه. هنايا غادي ننزلو 18، كنزيدو 2 سنتيم على الكتاف. هاد الهبطه ديال هنايا باش كتجي مريقله كنزيدو 2 سنتيم على الكتاف. هنا لقينا 16، هنايا غنحطو 18. قياس الصدر عندها 20، نعبر عند هاد العبارات ديالها. دورة الصدر 21. نتوما على حساب البنيته كتشدو العبار باش كتشدو الدورة ديال الصدر وكتقسموها على 4، وداكشي اللي عطاتكم هي اللي كتحطوه. نبين لكم الخط مزيان باش يبان. هنايا حطينا 21. هاد الهبطه اللي هبطنا من الكتف للصدر غادي نقسموها على 2، كنشدوها وكنقسموها على 2 من هنايا. النص ديالها كندخلو ب1 سنتيم صافي، وكنلاقيو هاد النقط هادي. ممكن تستعملوا هاد البيروكي، ممكن تخدموا غير بيديكم، ماشي ضروري. صافي تنلاقيو هاد النقط هادو. عندنا من دورة الحزام الصدر الحزام
عند الكبار تنديرو كنهبطو ب12 كتجي مريقلة. هنايا عند البنات الصغيورين كندير غير ب9 ديال السنتيم. كنهبط من هنايا 9 ديال السنتيم. ديال السنتيم كنصل الخط يكون مقاد. انا ما كنحتاج، غير بغيت نوري لكم في التوضيح، وانا ما كنديرش هذا الخط، ما تنزلوش، كنهبط ديريكت. كما المبتدئات اللي تعلم في الصلاه، هذه من هنايا لهنايا هاد الهبطه ديال الصدر كنقسموها على جوج حتى هي 9. كنقسموها على جوج وكندخلو بجوج ديال السنتيم باش كتجي جلابه ايفازي زوينه. صافي وكنديرو الدوره ديالنا بهذا الشكل هذا. هاد 9 اللي عبرنا من هنا حتى لهنايا، منها كنعبرو دورة الحزام. عندنا 20 سنتيم. 20 كنلاقيها مع هاد الدورة هادي، مع هاد 2 سنتيم اللي دخلت من هنايا لهنايا. انا ما كنديرش دورة الحوض، كنهبط من هنايا، كنعبر شحال عندي في الطول وتندير الإيفازي نيشان من هنايا لتحت، تيجي العبار زوين، تجي جليبه حلوه. الطول عندها 96 سنتيم. غنعبر 96 96 94 95. نزيدو حنا نديرو لها كاع 97 ولا 98 باش نطوي لها واحد الطويه تكون كبيره، لان البنات دغيا تبارك الله تيكبروا، باش حتى الا صغرت عليها من هنا واحد العام ولا شي حاجه تعاود تحل ديك الثنيه. كل ما طولتو مزيان ماشي مشكل. كنطراسيو الطول ديالنا. عندي في الإيفازي غادي ندير ليها 32. اللي بغات الإيفازي بزاف تخلي العرض ديال الثوب كامل ما تحيدش منه. 32 راه كتجي زوينه. 32 الله يجعل البركه، باش ما تجيهاش عاوتاني محنشه. صافي كنطراسي، كنلاقي هاد الخطوط. كتجي إيفازي زوينه. 32 كافيه. عندنا التركيز هنايا، عندنا 19 سنتيم. نشوفو واش جايه هي هذيك 19 سنتيم. هي هذيك مريقله 19. نزيد شي شويه.
هاد الإيفازي هذا كنطلعو بواحد 3 ديال السنتيم باش كنهرسو داك، متتجيش جلابة هابطة من الجناب. كنحيدو دابا هاد الطرف الفوقاني، بقالنا هاد التحتاني غادي ننزلو ب6 ديال السنتيم، ننزلو ب6 ديال السنتيم هي هنايا، وغادي نلاقيوها مع هادي، نريبلو مزيان. هانتوما الدورة مكتجيش مقادة نيشان ومكتجيش مدورة بحال ديال القفطان، كتجي مايلة. حاجة أخرى بالنسبة للكتاف، هنايا القدام ديال سميتو كنزيدو ندخلو بواحد السنتيم باش متيجيوش الجناب، متيجيوش داك التركيز متيجيش مبوق. هاد التيات كنحيدو غير من الامام، من اللور كنخليوه هكاك صافي. الجلابة بعد ما فصلناها، هاد الحاشية غادي نقطعوها كاملة، هاد السنتيم هذا كامل اللي فيه هاد النقيطات هانتوما كتشوفو كيكون قدام تيكون داخل شوية على اللور، تيكون داخل واحد شوية، تكون واحد الدخيلة فيه على اللور، متيجوش متساويين. دابا غادي ندوزو نفصلو الكمام والقبض. ندوزو للفصالة ديالكم ونطويو الثوب على 4. نقادو الثوب ديالنا، نديرو 19 هنايا، 18 هي هاديك 19. هاد 19 هادي هي الدورة اللي لقينا في التركيز، داكشي اللي لقينا في التركيز كنحطو هنايا، وغادي نهبطو هنايا ب10 سنتيم. من جاتني انا 9.5 ما ندير 10. هاد الهبطة ديال هنايا هي الدورة ديال الصدر، كنقسموها على 4، وداكشي اللي لقينا كنعاودو نقسموه على 2، هي باش كنهبطو من الراس ديال الكتف لهنايا. ندير 10 سنتيم. مبينش الخط مزيان، نعاود نوضحو. غادي نصيلو ما بين هاد النقطة هادي حتى للتالي ديال، لأن 19 جاتني هنايا نيشان مع الثوب، نتوما 19 فين ما جاتكم غادي تراسيو خط من هنايا لهنايا باش يبين لكم هاد النقطة هادي. هاد الخط من هنايا لهنايا باش كيجينا باش يجينا هداك الكم مريقل مع التركيز، ما يبقاش شيطة من ديك الشيطة، واحد المرات كتجي الشيطة. غادي نقصو من هنايا 2 ديال السنتيم، غادي نهبطو هكذا 19
هنايا شحال عندنا 21 ونص. عندنا هنايا 21، غادي 21 ونص. غادي نجيو لهنايا ل20، نديروها مع هاد الخط، نقصو واحد شوية على هاد الطول اللي لقينا هنايا، باش كيجي فاش كتلصقو لكم مكيجي لكم الشيط هاد شوية. قصت هنايا ديك 1 ونص، دخلت بها هانتوما مع هاد السطر هذا، دخلت مع هاد السطر باش كتجي عندنا هنايا 20. عندنا في التركيز 19 وهنايا كتجي 20. صافي تنقسمو هذا على 2، تعطينا 10. كنحطوها هنايا، كنعاودو نقسمو هاد النص هذا على 2 وهاد النص على 2. تعطينا 5 بلا ما نطوي السنتيم. 5. هنايا كنطلعو بسنتيم في الراس ديالكم، كنطلعو بسنتيم في هاد اللي قسمنا على 2، وهنايا هاد القسمة التالية اللي من هنايا كنهبطو بسنتيم. كنلاقيو هاد الخطوط، عندها طول 38. 38 كنعبروها من هنايا. 38 هي كان عندها 37، غندير 38 على ود السفيفة، حيت غادي ندير لها السفيفة في الكمام. نديرو هنايا 12 سنتيم في الدورة ديالكم. صافي وتنلاقيو هاد النقطة بهاد النقطة هادي. صافي لكم ديالنا جد، نقطعوه ونرجع لكم. صافي الكمام هما هادو. نصايبو دابا القب ديالنا، غادي ننزلو فيه نديرو من 26 27. ندير انا 27، ما نكبروش بزاف. 27 في الطول، الطول ديالو 27، وفي العرض نديرو 23. 22 23، المهم ما نزيدوش عليها باش ما يجيش 23. ننزلو بواحد الخط هنايا باش غادي نحددو به العبارات. ننزلو نديرو هنايا واحد 22. 22 هنايا نحددوها. هنايا غادي نديرو 19 سنتيم. كنلاقيو هاد الخط هذا ديال الهبطة ديال 27 مع هادي،
هنايا غادي نعبرو 19 سنتيم من هنايا حتى 19 سنتيم. غادي نشينا هنايا 19 وكنزيدو عليها 2 ديال السنتيم، هي 21. 2 سنتيم ديال الخياطة. هاد 19 ديال السنتيم ديال القب، الدورة ديال القب هي هادي. كنجيبوها من هنايا، كنعبرو هاد الدورة ديال العنق ديال الخلف، وكنزيدو عليها الدورة ديال العنق ديال الأمام، هي اللي كتعطينا هاد الدورة هادي ديال القب. غادي نقسم هاد العبار هذا على 2. نمشي عفوا بعدا طراسي هاد 21 اللي لقينا، نطراسيها مع هذا. من بعد غادي نقسمو هاد المسافة على 2، نقسموها على 2، وهادي حتى هي غنقسموها على 2، بحال كما درنا في الدورة ديال الكم. نقسمو هادي على 2 ونقسمو هادي على 2. هنايا كنطلعو بسنتيم، وهنايا كنزلو بسنتيم. كنلاقيو هاد الخطوط، نشوفوها مقادة، نحاولو تنقطع. صافي، هذا القب ديالنا سالينا. الجلابة ديالنا راه كملناها في الصالة. كنتمنى الا عجبكم الفيديو دعمونا بالاشتراك باش تزيد القناة ان شاء الله لقدام، وما تنساوش اللايك والتعليق. ولا بغيتو شي درس ولا نقدمو لكم، مرحبا فاش ما كان، في الفصالة، في التنبات، في الطرز اللي بغيتو قولوا لي بالتعليق، مرحبا بكم. الجلابة ديالنا راه كملناها في الصالة. كنتمنى الا عجبكم الفيديو دعمونا بالاشتراك باش تزيد القناة ان شاء الله لقدام، وما تنساوش اللايك والتعليق. الجلابة ديالنا بعد ما صايبناها هو اللي كي جات، درت لها الشويشيه ودرت لها هذا العقيق. نتمنى تعجبكم وتستافدوا من الدرس.